مستمرين معاكم بعرض الجولدن باس على 2 دينار و900، والكرتون في 10 كيلو على 29 دينار بس. شوف تبارك الله، سمكة ممتازة ممتازة، تجيب ثلاث احجام، هذا الحجم الوسط وفي اصغر وفي اكبر، على 2 دينار و900. تاريخ اليوم 2/11. طبعا عندنا الزبيدي الحجم الوسط ثلاث حبات بالكيلو على 8.5، والصغير اربع خمس حبات خمس ست حبات بالكيلو على 5.5. الصافي العماني ممتاز جدا، وهذا بسكوت، يصير بسكوت بالقلي. النقارير على 3.900، السلمون النرويجي على 4 دنانير و900 ممتاز جدا، والسيباس والسبريم طبعا غني عن التعريف. الشعم الايراني على 3.900 احجامه وسط، الزبيدي الهندي على 6.5، شنعد متوفر، الهامور، الضلع الحبة على 750، والقباقب على دينار و900. عندنا الربيان الكبير على 5.900.